اكو مقولة تقول: لا اريد من الحب غير البداية. لا أريد من الحب غير البداية. طبعا اللي ما شاف هاي القصة، ممكن اغلبيتها شافتها. طبعا مثل ما تشوفون، هاي القصة صارت بالعراق وتحديدا بالبصرة. طبعا احمد مثل ما اتضح لي انه تقريبا اكثر من خامس مرة يتقدم لحبيبته وابوها يرفض. فانت الاب ليش ترفض؟ تشوف بنتك هي اللي موافقة على هذا الشاب. فنسأل الله يرحمهم. طبعا انا ما احرض على هاي الاشياء. طبعا يا شباب، احنا نعرف اللي سووه شي حرام وما يصير تفكر بتفكير هذا الشي اصلا، وانهوا حياتهم وهذا اخر ستورياتهم. انا تنتهي قصتنا اليوم. لا تنسون لايك والاشتراك. نشوفكم بالايام القادمة ان شاء الله.